أنا كمعلم وعراقي الجنسية ومستمسكاتي تثبت عراقيتي أبا عن جد وليست وليدة اليوم. بدأت عمليات التهجير، يعني صباحا أنا كنت عراقي أداوم بالمدرسة وأدرس، وبعد الظهر أنا أصبحت إيراني صفوي. هاي المفارقة القرقوزية الصدامية البعثية، ايش تريد تسميها، في زمن حكم العوجة، حكم القرية. لذلك صدرت أملاكنا، أسقطوا مستمسكاتنا، دون سن 30 انحجز بأوامر. طلقت كثير من النساء والأخوات الكرديات المتزوجات من أخوة عرب بمبالغ. المدني كان ينطوه 3000 دينار والعسكري يطوه 6000 دينار ويجبروه على تطليق زوجته بقرار 666 اللي صادر عن وزارة الداخلية سنة في شهر الرابع 80، عندما كان المقبول سعد شاكر وزير الداخلية. لذلك جمعنا في شاحنات ورمينا على الحدود، وأكثر شبابنا عزلوا الشباب، حجزوا سجن بأمن واسط وخلف السدة والشعبة الخامسة ونقرة السلمان، والكثير منهم اختفى أثرهم. وتقال إنه بعض الحقائق اللي أخرجت بعد سقوط الملعون جرذ العوجة وجرذ الحفرة أقدر أسميه، إنه طه ياسين رمضان كان المسؤول عن الإبادة الجماعية لأكثر شباب الكرد الفيليين من المدنيين والعسكريين بتجارب كيميائية في معامل كيميائية في منطقة الحبانية. لذلك أكثر العوائل الكردية الآن معاناتها كثيرة، معاناتها بالسفر والجنسية، معاناتها باسترجاع أموالها، معاناتها تعامل الناس معاها، لأنه هذا الجو اللي عايشين به جو يمثل جاهلية بأعلى مراتبها وعنصرية بأعلى مراتبها.